وعلمه. أيها الإخوة، لقد كنتم تستمعون لخطيب امتلك ناسية البيان وجمع محاسن ما عليه خطيب الدولة الأموية سحبان بن وائل. أدعو الله تبارك وتعالى أن يؤتيه ملكة البيان بأكثر. والآن سيحضر فينا خطيب مسقى يفيدنا أن الفوز والفلاح والأمن والسلام في العمل بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم واتباع سيرته والأخذ بتعاليمه، وهي حل واحد لكل مشكلة وقضية. فأنادي اسم الطالب أسرار الحسين بوري أن يأتي ويأخذ بالمذياع ويفيد المخاطبين كل الفائدة، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين وعلى آله وذرياته الطيبين والطاهرين وسائر صحابته المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأساتذة الأكارم والضيوف الأعاظم والعلماء الأفاضل والإخوة الأعزة، أولا نشكر الله تعالى على أنه أسعدنا بهذه الفرصة الثمينة القيمة. فأريد بمناسبة هذه الحفلة الخطابية أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع الهام: السلام العالمي في السيرة النبوية. أيها الإخوة الفضلاء، لا شك أن الحديث عن المصطفى صلى الله عليه وسلم حديث ذو شجون، وحديث حبيب إلى النفس قريب إلى الفؤاد، تتلذذ به القلوب والعقول قبل الأرواح والنفوس، كيف لا؟ وهو حديث عن أعظم حبيب وأعظم خليل خلق الله عز وجل، الذي بعثه إلى الناس هاديا ومبشرا ونذيرا. إنه محمد صلى الله عليه وسلم نبي العرب والعجم، وإمام الرسل والأنبياء، وسيد الأولياء والأتقياء، ورحمة للبشرية جمعاء. إنه صلى الله عليه وسلم أكرم الخلق على الله، وأفضل الخلق عند الله، وسيد البشر عند الله. لم يخلق الله أعظم من محمد صلى الله عليه وسلم. إنه نبي البشرية جمعاء، أعظم الرسل وأجل الأنبياء. السيرة النبوية أيها الحاضرون الكرام من أعظم علوم الإسلام. من لم يفهم السيرة ولم يدرسها فإنه قد فاته علم عظيم وعلم غزير، وقد فاته علم عظيم وعلم غزير، وقد فاته حظ كبير جدا من المعرفة ومن فهم هذا الدين. هذه السيرة المباركة اعتنى بها العلماء اعتناء بالغا وعناية كبيرة، واهتموا بها اهتماما عظيما. هذه السيرة هي وصف دقيق لحياة محمد صلى الله عليه وسلم منذ ولادته إلى أن توفاه الله تعالى. هناك وصف دقيق لحالة العرب قبل ولادته، وكيف كان الناس في جميع أهوالهم السياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية. ووصف دقيق لوقت ولادته ونشأته، ثم شبابه وكهولته وأسرته وزواجه وأبنائه. أيها الحاضرون الكرام،
إن دراسة السيرة من أهم الواجبات على الناس جميعا، وعلى العلماء والدعاة والمصلحين على وجه الخصوص. لماذا لا ندرس هذه السيرة؟ لماذا لا نقرأها؟ لماذا لا نعلمها الناس؟ وفيها منافع كثيرة جدا. يا شبان المدرسة الإسلامية، السيرة النبوية هي مصدر حياة الصحابة الكرام. حينما ندرس السيرة ونتعلم أحوال الصحابة فتزداد حياتنا معرفة بهم. الداعية إلى الله يجد في السيرة النبوية أمورا كثيرة في الأساليب والوسائل، ويخرج منها التجارب النافعة والخبرة المفيدة ليستخدمها في دعوته. فالواجب أن يذهب المربون إلى السيرة النبوية فيتعلموا منها المفاهيم التربوية والنظم التربوية الراقية التي هي بتوجيه من الله عز وجل وهداية منه سبحانه وتعالى. فالسيرة أيها الإخوة والعلماء هي علم الدنيا والآخرة، ولذلك لا يجوز أبدا أن نهملها أو أن نقرأها لمجرد البركة فقط ثم نتركها ونهملها. فهذه السيرة المباركة فيها كل الأمر، والحديث المفصل عن الجوانب التي نستفيد منها في السيرة النبوية حديث طويل، وحديث لا يسعه هذا المقام. السيرة النبوية حينما نقرأها في جوانبها الكثيرة نجد لها أثرا كبيرا في تحقيق السلم والسلام والأمن والأمان في العالم كله وفي العالم الإسلامي على وجه الخصوص. سأقدم جانبا واحدا فقط من السيرة النبوية، وهو تعامله مع غير المسلمين، لنعرف كيف أن هذا الجانب كان له أثر كبير في تحقيق السلام والأمن والأمان في حياته صلى الله عليه وسلم. فأعرض هذه القضية المهمة في نقاط مختصرة. أولا، من صور النبي صلى الله عليه وسلم مع غير المسلمين مما كان له أثر كبير في حصول السلام والأمان أنه صلى الله عليه وسلم لم يجبر أحدا على الدخول في الإسلام أبدا. ثانيا، إن النبي صلى الله عليه وسلم حرم التعرض بالأذى، سواء كان أذى قوليا أو فعليا، على كل معاهد أو ذمي أو مستأمن. ثالثا، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقصد والإحسان والصبر والرحمة والجود والإكرام للكافر بالمشرك الذي لم يصدر منه حزب ضد الإسلام والمسلمين. رابعا، حرم النبي صلى الله عليه وسلم التعرض لدور العبادات المقامة أصلا لأصحاب الديانات الأخرى كاليهودية والنصرانية وغيرها. خامسا، حرم قتل النساء والصبيان والشيوخ والمرضى، وحرم التمثيل بجثث القتلى من المشركين، ونهى عن قتل الحيوانات وقطع الأشجار. سادسا، أيها الإخوان، أوجب النبي صلى الله عليه وسلم استخدام العدل والقسط في التعامل مع غير المسلمين، وضرب النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة أروع الصور والنماذج في التعايش مع اليهود والنصارى والتسامح معهم. أيها الحاضرون الكرام، أين من يدعي أن دين محمد صلى الله عليه وسلم دين الإقصاء والتطرف والغلو؟ وأين من يدعي أن دين محمد صلى الله عليه وسلم دين الإرهاب والكراهية ونشر الكراهية في الناس
كلا والله إن دين محمد صلى الله عليه وسلم وسيرته هي أعظم نموذج للحب والتسامح والود والرحمة والسماحة والسلام والأمن والأمان. أيها الإخوة، أختم هذا الكلام بسؤال عظيم: أن النبي صلى الله عليه وسلم أحدث في الأمة المباركة تحولا عظيما وانقلابا كبيرا في المفاهيم والتفكير وفي التقاليد والعادات. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم قد رزقه الله سبحانه وتعالى الكمال في كل جوانب الحياة، فهو كامل في عقله وعلمه وفي أخلاقه وتعاملاته وفي كل شكله الظاهري والباطني في جميع مجالات الحياة. لذلك أحبه الصحابة حبا عظيما وقدموه على أنفسهم وأموالهم وأهليهم وأمانيهم، فلم يكن هناك شيء أحب إليهم من نبينا صلى الله عليه وسلم. فأين نحن اليوم من هذه السيرة؟ بالجملة أيها الأعزة، إن السيرة النبوية فيها الخير والنور والبركة والهدى والصلاح والسلام والأمن والأمان. فأدعو الله العلي العظيم أن يوفقنا بحب النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته واتباعه وهديه في جميع مجالات الحياة. على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه المصطفون الأخيار. أكتفي بهذه الكلمات. الحمد لله قد جرى الحفل حتى الآن بكل سكون ووقار، وتظاهر الطلاب في إلقاء الخطب مظاهرة رائعة، وحاولوا التسابق بعضهم بعضا، وفقهم الله مزيدا من التسابق والتنافس. ونلتمس منكم أيها الأصدقاء، وهنا نوقف البرنامج إلى صلاة الظهر، ونلتمس منكم أيها الأصدقاء أن تخرجوا من المسجد ملتزمين بآداب بيت